مرحبا بحضراتكم على قناة إدارة المشاريع. اليوم إن شاء الله هنتكلم عن تحميل نسخة بريمافيرا آخر ريليز من على موقع edelivery.oracle.com زي ما موجود قدام حضرتك على الشاشة. نكبر شوية اهوت، وهنحط اللينك أسفل الفيديو بحيث يساعدك إن أنت تعمل على طول الويب سايت. بعد كده هعمل ساين ان. لو انت عندك اكونت هيديك الاكونت هو الايميل ادرس والباسورد. ما عندكش اكونت تعمل ايه؟ تعمل كرييت اكونت، حط الايميل، تكتب الباسورد مرة واثنين، وتكون مكونة من 8 كاركترز ويكون فيها شيء كابيتال وسمول. حط الكانتري، اسم البلد واسمك، والجوب تايتل يعني الوظيفة، التليفون لو عايز تحط التليفون، اسم الشركة وعنوان الشركة، والزيب كود لو عندك زيب كود ما كانش حط 0، وكمل البيانات اللي عندك واعمل كرييت اكونت. هيجي لك ايميل ادرس يقول لك اعمل كونفirmation، بتعمل كونفirmation وكده يبقى عندك اليوزر نيم والباسورد. هتعمل ساين ان. بعد ما عملت ساين ان بيجي لك الويب سايت اللي قدام حضرتك هنا، ومكتوب هنا اوراكل سوفت وير ديليفري كلاود، وعلى الشمال هنا في سهم اهوت مكتوب فيه كل الكاتيجوريز. هكتب هنا في السيرش بريمافيرا P6 بروفيشنال اول واحده، وهيجي لي كل الموجود، كل الفيرجنز. انا هختار مثلا انا عايز احمل اخر نسخه اللي هي بريمافيرا بروجكت مانجمنت 18.8، ده اخر فيرجن. هعمل ايه؟ اد تو كارت، يعني اضيفها على الفاتوره. تلاقي على اليمين ظهر لك علامه الكارت اللي هي موجوده ديت، وفوق منها رقم 1 وسيلكتد سوفت وير. بعدين بيطلع لحضرتك اسم البرنامج اهوت اللي هو بريمافيرا P6 بروفيشنال مانجمنت 18.8 اخر فيرجن. التيرم اند ريستريكشن ديت اوراكل ستاندرد تيرم اند ريستريكشن، مش للشركات، هذه للافراد. وهذه النسخه اصدروها في اغسطس 6 2018. تحت منها هنا في كمان الدوكيومنتيشن اللي هي هتلاقي اللي هي ملفات التحميل وشرح عن البرنامج، ممكن تحمل الكلام ده. طيب بعمل ايه؟ بعمل كونتينيو. بيجي لي الاوراكل ستاندرد تيرم اند ريستريكشنز، بتقرا الكلام ده كله، والكلام ده كله معناه ان هو انت بتستخدمها من غرض التعليم لاستعمال شخصي مش للشركات. فتوصل للاخر وتقول ان انت حضرتك موافق، ان انت ريفيود واجريد على الشروط. بعدين بتعمل كونتينيو. بعد ما عملت كونتينيو بيجي لك اسم البرنامج اللي انت هتحمله، وتحت منه كل الملفات اللي انت عاوز تحملها. عاوز تحمل الدوكيومنتيشنز، عاوز تحمل حاجه اسمها الاي بي اي، وتسيت اب كل الملفات الPDF اللي بتنزل مع البرنامج. وبعدين تختار اللي انت عايزه. اهم حاجه ان انت تختار البرنامج اللي هو اول حاجه اللي هو 169.5 ميجا بايت. الملفات كام ديت؟ 292.7، يعني لازم يكون عندك انترنت كويس عشان تقدر تحمل الكلام ده، ويكون عندك سبيس على الهارد ديسك اللي انت هتحمل عليه. بعمل بعد كده داونلود، واختار المكان اللي انا عايز احط فيه الملفات، وبعد كده بكون حملت كل الملفات الخاصة بالبرنامج. واعمل عملية السيت اب بعد كده او الانستليشنز، هنشرحها في المحاضرة الجاية. لو عندك اي مشاكل في الانستليشنز او في الداونلود كلمنا. وخالص تحياتي.